بابا خلينا ننزل، بس ممنوع ننزل. هاي بين الشوطين المسؤول يتجول بالملعب بين الشوطين. مو بس هاي، سلاح. وشايلين سلاح داخل الملعب. بين الشوطين لعبة بغداد والرمادي، المسؤول ما اعرف محافظ، رئيس مجلس محافظة، سلاح داخل الملعب. وهاي حتى جايرها بالفريق المنافس، الفريق يعني الموجودين هسه اللاعبين بدأوا يباوعون على السلاح حتى ما يتمرنون.